رمضان كريم. ما نروحش طاكسي، نروحو في الكاري ديال لقينا الغواشي. انا ندير الكود فيها كانت تصدمي اللي حكميني. ماشي. وين؟ اخر خليه. ريح ريح ثم، ريح ثم، ريح ثم. وين راكم رايحين؟ واش صرا بابا؟ واش كاين؟ واش صرا؟ ما على بالكمش تسكنوا هنا في العمارة معايا، تاكلوا تشربوا ترقدوا وما على بالكمش واش صرا. والله ما عندي. ما شفتوا والو. ما عنديش الخبار اخليها. هم دخلوا عليا البارح سرقوا لي الدار. ايه سرقوا لي الدار، السرير، الماطله، خزانه فركتوها. داروني سرق. ها نعم. داو لك السرير. داو لي السرير، داو لي كلشي، داو لي كلش. دوك ديرني برك انت، ديرني خمم. شكون اللي سرير كيما هذاك؟ قول لي انت شكون الا راك تعرف. انا نقول شكون لك يقول باللي ماشي انت؟ اخالي لو كان ندي السرير تاعك انا ندخل هنا. شوف الفلازه هذه جا ما تروحش. تروح يدك بابا، استنى. هذه والله واحد ما يمسها حتى نفركتها هنايا، وانتم ما عندكم وين تروحوا، اطلعوا الفوق. والحاج اليوم واحد ما يخرج من العمارة. عنده الحق ردني دراهم الكاري. ما قال لك ما اهضر معاه في الدار. اطلع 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 للدار. انا ندير ما تدوا والو، انا حتى نشوف. قال لك طلع طلع. طلعي. سعيد انت يا دير la recherche partout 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 partout، ما تلقى حتى بلاد. شوف راني مع نجري السينيغال. موراهم نحكمهم، اقسم بالله. خش شيخ، متهني متهني اليوم شيخ، متهني. vas-y. انا يسرقوني انايا؟ ها؟ ما يسرقوك شيخ، خلاص. باش ما نجيبوك. يسرقونيش، سرقوني. يقول لي ما يسرقوكش، سرقوني. رايحين يردوا لي ولا؟ يردوك نجيبوه شيخ، اقسم بالله غنجيبوه. كيفاه تجيبوه؟ كيفاه تجيبوه؟ حبس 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 حبس. سينيغال. شوف la recherche لحقت السينيغال شيخ، وانا عيطت لصحابي الطليان، صحاب الطليان كاع راهم يديروا la recherche، يجيبوا لك ان شاء الله الفراش هنا للدار. ريح ريح ريح. متهني، دير في بالك باللي السريره ولا وراك راقد فيه وراك تنوم déjà، راك très très bien. ولا غير عندي جماعة تاع la combi فراطس كاع، ولا غير يقلعوا يجيبوه. وتاع الطليان. فيه ال cachet، ما فهمتش كيفاه فيه ال cachet. مقريفي قريفه، فيه قريفه 1895 السومي تاعنا ما كانش واقيلا داوه تاع التراث ولا ما. صحاب الطليان، صحابنا، صحاب الحومه، les anciens راهم لونساو la recherche déjà شيخ، راهم يحوسوا عليه يجيبوه تاع الطليان. قادر شوف دوكا تروح تولي تلقى السرير هنا، ال couvre-lit تاعو، مخده، شوف normal. بالك بالك نلقى روحي في الطليان على حسابكم. لا لا ماشي طليان. جيبوا بيا في الوقت. والله وشيخ شيخ السرير راهو قديم درك، هيا بيناتنا يعني راهو قديم، en principe تبدلو كامل يعني والله العظيم. كيفاه قديم؟ قديم شوية. ماشي قديم تما، هو tellement قديم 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 ولا جديد. طفي طفي طفي، هز السينيغال تاعك هذا وخرج برا، ما تزيدوش تدخلوا لي للدار هنا خلاص، ما تمسخروش بيا فهمت؟ لازم حتى تلقاو السرير فهمت؟ روحوا. حبس. شو السينيغال؟ تعرف السينيغال؟ السينيغال. السينيغال. اخرج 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 اخرج. شيخ ايش؟ روح لنا روح. خامجين هذو. السينيغال. l'Afrique انا عندي سرير ما سارقينه مدقدقينه يهبلوا فيا، دوك يقدروا هما يكونوا السراقين انايا، وواحد فيكم باش يدخل ها غالا لقيتو السرير، sinon السرير اللي نلقاه في العمارة نبيعو، السرة تاع الدنيا كل نبيعها، ما نرضكم انايا. السينيغال هذا مهبل هذا هو صاحبي، ما يتامنوش هذو. واش بك تاني؟ اللي دوقاني ندير له le cas de satisfait. دوكا دي خرجني canapé من l'impossible، يخرجني بالعرض يخرجني بالطول، ما غير ديرني هكا غلبوني كينيبر، اذا غلبوني كينيبر ديرني هكا بال sommier، يعني نجي متكاني هنا باه reposer. حب يقول يعني دوك نلقى البصمات نتاع السراق اللي دارني خالي سرقه. سرقه. وبعد تقولي لي ما عنديش الوقت. stop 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 stop. قبقاب نتاع المراوه، سبرتيخه تاع الراجل خفيفة بالخيوط، يعني حب يقول تقدرني ديرني السرق. وشنو؟ اسم اللقب وشحال فيها مراك؟ ما تطليش منا تروح لي l'enquête قعدني هنا. وش السعيد؟ شي البوغنجه اللي راك لابس؟ وش بيك؟ هذه بوغنجه، هذه خالي قالني وليد ديالي قدرني كيما تاع كولومبو. اسمع الحاج اونجاجاك باش دير l'enquête. قلنا قبل ما تصرى الحادثة تاع السرقة تاع ال sommier والخزانه تاع خالي اين كنت؟ كنت ثم. يعني زوج قبل وحده. كنت هنا. وانت واسمك؟ وش بك سعيد على الشيطان؟ شكون انت؟ يا خا نسرين خت مرتك حنان. واش يجيك هذا؟ سبحان الله. اسمع سعيد، روح دير l'enquête في جهة اخرى، parce que بانت لي انا باللي اللي سرق السرير يكون دخل على ال cheminée. Non non، امك امك امك. يكون دخل على ال cheminée. اما لا حب يقول suspect تاعنا numéro 1 c'est Papa Noël. شدني برك هذا هكا منا، شدني هكا، هبزني مليح، زدني باليسار. واش بيه؟ C'est bon، او عندي البصمات نتاعك، دوك نروح ندير لهم développement البصمات نباسيك. سعيد ان تاعك. سياس. انا اسمني سعيد، لاباس. هيا امشي. ايا عاد لا تخرجني منا. سعيد خلينا نروحوا راح الحال. زميت كفات غير واحد ما يدعى تبني برا. عمر. واش بيك دوك انت؟ انا نقول لك تروحني صافي دير انت اللي سرقتني السوميه خلني. انا يقول لي تاع هاي باينة كولومبو. la journée هاي باينة من سعيد، انا نعاود ندخل لك شما ندير فيه ولا ندير في روحي، انا راني مولي. عمر واش بيك؟ محسوب خفت منه. قادرته برك. قدرتو. انا نقول شو لك نروحوا؟ يا هضري معاه، هضري معاه، روحي معاه. شوف سعيد، قول لي l'anniversaire ديالي تخليني نروح. انت شوفيني مليح هنا، ديريني منا باش ندير l'enquête discrétion معاك، تكون يعني كما نقولوا سين جيم. شاف العمر نتاعك. سعيد كرهت. قولني ملي زدتي وانت بنت الحاج ناغ. الو. جدو. ها. قالوا بلي سرقوا المطرح، سرقوك. سرقوا وليدي، سرقوا لي المطرح، سرقوا لي السرير، سرقوا كلش. نعطيك حل شباب جدو. واش يا وليدي؟ شفت المطرح هذاك يسرقوه؟ اه. نقولوا في journal نديرو هكذا ولا في التلفزيون، نقولوا بلي فيه دراهم ولا فيه ذهب هكذا، sûr sûr نصيبوه يجيبوه لنا جدو. انا على بالي. كيفاش؟ ما فهمت، فهمني مليح. نقولوا نديروا publicité اشهار في ال journal ولا في التلفزيون، سرقوا الحاج الاخضر المطرح تاعو. تسمى يولوا يقولوا بلي حاجة حاجة ثمينة كما يولوا صح يخموه، مش كيما دوك حاسبونه حاجة. صح شغل هكذاك. ويقولوا كاين الذهب فيه الداخل. الذهب، فيه الدراهم، المهم عفايس فيهم دراهم يعني. روح déjà انت بدا دير الدعاية. هذوك نبدا ندير بدا دعاية. مشي الهضرة في الحومه هذوك نبدا نمشي فيها. قال جدي لقيتو يهضر مع واحد وقال فيه الذهب، ولا غير فكرة مليحة. هاي ساعة ساعة وتجيب حاجة مليحة. مرات مرات هكذا ولا لقيتو نعطيك حويجه. تعطيني. روح وليدي مشي الهضرة، ولا غير عنده الحق. يا خلاص. نمشي هذا الطفل يا خويا. يا السلام عليكم. ساعة خرج شوية خير من بويو، والله غير يعطيه الصحة. اي نقول لهم باللي كيما شغل هذاك الفيلم هذاك تاع مليون في العسل، شغل مليان بالملغم، ملغم بالذهب هكذا هما يسخفوا، ومن بعد كي نلقى راني نهضر معاهم. Stop. شكون هذا؟ الاسم اللقب وعطاني بطاقة تعريف وبقى مكانك. واش بيك هبلت؟ Non انت اللي هبلت. علاه؟ كيف مخلينا الطريق العمومي وتنقزني على الحدائق؟ هيا خلينا من التمسخير تاعك، واش بيك ساعد هبلت ولا؟ انا نقول لك انت علاه تجوزني منها؟ عندي rendez-vous خليني نروح، شبيك؟ وين عندك rendez-vous؟ في الحشيش. بارك انا على شكل لابس هكذا قول لي. انا ندير الخدمة. خدمة؟ انا عم ندير الخدمة نتاع كيما نقولوا تاع هيا برك انا متمهبل برك. قلت لك حبسني تما خاني، قال لي حق جماعة لي من واحد يخرجني من العمارة غير يردني للبلاد، رجعني هنا. واش كاين؟ هضر هضر واش كاين؟ انت ديتني السومي. سومي؟ واش من سومي؟ العروق يسيروا على الخدود نتاعك، حب يقول suspect. يا سعيد شو تحبس المسخير تاعك، sinon دوك نعيط للشيخ، فهمت؟ اي justement ماذا بك تعيط له تشوفني كيف يشوفني en plein travail. تسمع حبيتني انا سراق ولا كيفاش؟ Non ما قلتلكش سرق. وشنو؟ يا معناتها تسمى تقدر تديني السومي بلا ما تقول non، تعتبر سرقه بطريقة اخرى. تسمى انا نسرق الشيخ؟ قانونيا انت في قفص الاتهام، ماذا بك ترجع للغرف نتاعك. شوف سعيد تحبس المسخير تاعك sinon حق جماعة لي من نعيط لخالد يدير لك مشاكل. تعيط للحاج، تعيط للشيخ، انا نروح نعيط للشيخ ماشي تعيط له. عيط له ودوك نتفاهموا. عيط له. تسمى انا سرق راس مالي، انا انت سراقه، انت سراقه، عندك ديرني غرفة لك خلاص. نهضر معاك قدامه. هيا دخلني الداخل، ما كانش اللي يخرجني قلنا. هيا تلعب على روحك. ابا تركني البصمات اباري نزيدو نشوفو شكون اللي دورني هنا. وانا راني قلت لك المراة بكري كانت تعيط لراجلها سيدي، دوك ولا تعيط له الاخر الوحش تاعي هذاك، عيط لبويك. شوف يا عمر انا اللي شوفي تيبا كنت بشغلك مانيش نهضر معاك اخويا، اني نهضر مع روحي. خلي الواحد tranquille رحم بابك. رم رم يا دوك. شيخ واش؟ جبت لك واحد الخبر. Extraordinaire. روح ترى. يا وداو لجدي مطلع. على بالي داو المعطله وزادو داو السرير، وان شاء الله يجيو يديوك، هذا هو الخبر. يا المطلة اللي داوها فيها الدراهم وفيها الذهب. ها؟ رحت عند جدي. شوف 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 بابا. رحت عند ثبت جدي. روحك باك وليدي، ثبت روحك بالعقل باك، هذه هضره ما تزعجش روحك فيها، ما هو روح بالعقل وفهم. كنت عند جدي هذا وين؟ ها. سمعتو يهضر مع السيد في التليفون. قالوا باللي سرقوا لي سرير فيه الدراهم وفيه الذهب. قالوا باللي ديروها لي في ال journal وفي التلفزيون. صح هادي سيد علي. اقسم بالله غير سمعت بودني يا يما. السرير فيه واش فيه؟ فيه الدراهم وفيه الذهب. في دار بابا هادي. فيه دار جدي. ماني والله ماني فاهم، يعني الهضرة حتخرج في ال journal، انا هنايا الاخر اللي يسمع، اسمع تخرج لبرا الكلمة طايشه تجيبها لي، تسمع l'affaire هذه تجي طول تجري ليا. نجيب لك كلش. روح اجري. يا خلاص. اجري. انا رايح. كي وش هي القضية تاع الذهب، حنا عايشين في الكسرة ما لحقناهاش، داس الذهب تسمى هذاك عناني مراطيات عمر، هذه ما كاش منها، هذه لازم نتاكد منها انا. يا ودورك تلبسي حجابك تطيري عنده. يا خاه tout de suite. تسمعي واحد قال كلمة سرير جيبيها لي، يجري. روح انا رايحة. اجري. الذهب في السرير. اخ ان شاء الله نلحق به. سعيد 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 سعيد. درت نجي عندك انا ندير خبيه. سعيد روح. انا نقول لك طلعنا الدار ندير خبيه، انا راه نحكمي للدار السومي تاع خالد قلنا رواح. اني عارفه، اني عارفه على السومي، روح نحكي لك عليه. اي justement كي عارفه ما تقولينيش باش انا نلقى l'affaire. اني عرفتها وراي l'affaire. اجري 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 سعيد. نجري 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 راني نطير. شوف يا سعيد، هذاك السومي لاك تهضر عليه اللي بابا عليه دار حاله وقلب الدنيا، يا وهذاك كامل الذهب. امك امك؟ ايه الذهب. علاش بابا راهو النار خارجه فيه، النار يشعلها فيه، هذاك راهو يسوى قيس 800 ولا 900 مليون، الا ماشي كثر. عطاني راس من تاك. سعيد راك تنسخر بيا. كذا انا ندير نخدم الخدمة تاعي، جيب لي معلومة كيما هذا باش يكون فيها المكشيلاك تقولوا نجم يولي ضد عليك. اذا ما عندكش l'avocat الدولة دير لك واحد d'office. سعيد دوك يسمع عمر وتسمع نفسك. إيه نقول لك ما يسمع حتى واحد، طلعنا قاعدين مع خالي ما تخليني حتى واحد يقرب عنده. Après دوك انا ندير l'enquête تاعي وندير لك résumé ونجي. انا ندير l'enquête الفوق وانت رد بالك هنا. قاعدين مع خالي ما تخرجينيش. ما نخرجش، رد بالك نتاع. إيه. بالك. بالك. اني رحت. ما تقولوش راني فوق الشجرة. ندير تاع كلامبو. يديرني الذهب في السومي ولا السومي في الذهب. اخي خليخ شكون هذا؟ مساء الخير بابا. مساء الخير. واش حسب صح واش سمعت؟ واش سمعتي؟ صح داولك المطرح من الشومبرا، صح سرقوك. سرقوني من الصباح رانا نقولوا يا حسرة. يا خا على بابا، حبك باللي كي سمعت ما امنتش. علاه؟ يا خا يا بابا، مضربه كاملة معمره بالذهب والويز ومخبيه في الشومبرا ومخليها هنا في وسط شواطن. غلطتك كي سمعتي باللي فيها ذهب والويز، كي سمعتوا من قبيلة كنت نعيط لكم ونطبطب لكم بالواحد، جيت لعندك عمر قلت لكم السرير، انت يا هربتي من الجهة اللي من هي، شما واحد فيكم ما تحرك، كي سمعتوا باللي فيها ذهب وفيها الاخر راكم تحرك. ايه الله غالب. لا لا بابا ماشي على هادي، لا لا والله ما على هادي، ماشي زعما تقلق انا عليك، كش ما حكمك، كش ما بالك بعيد شر مرجاك بالخلعه هذيك، أم قول لنا حكمني انا وقول لي ما تسمعهمش، نخبي لك نعاونك يا اخي انا بنتك. نخبي عندك السرير ولا المضربه ولا واش؟ ما فهمتش يا بابا. تخبي عندي ما نقعد بلا سرير انا ونخبي عندك عند عمر، انتم يعني دار الامان. يا بابا جابك الطمع. قول لي la vérité بابا صح. واش يا بابا؟ صح كان فيها لويز فيها لويز و les lingots تاع ذهب. يا والماطله مش les lingots، ونجيب les lingots انا عندي المينا تاع ذهب ولا الماطله داير فيها ذهب القديم، هذوك شتي ديك اللويزات تاع بكري تاع امك تاع جده القديمة، كاين غربال تاع ذهب، غربال هذوك يا بابا راحوا لي بابا. والتفاحه هذيك الهندسة المشوكه هذيك محازم مدركهم، ثم قلت للشده تاع بكري، وكانوا فريكات وارثينهم قدم، هذوك دايرهم في السرير قريب 600 ولا 700 مليون. روحي يا نسرين روحي. ضربه راهي ضربه مسايس. خير خير كنتم مخبيه ليكم يديكم يا بابا. وعلى واش تيري جاو مسحوا لنا فمنا وانتم قاعدين تتفرجوا، داو لكم الرزق تاعكم. شوف يا بابا، السارق يبان يبان. يبان. وانا يبان، وعمر رانا زعما نسقسيو ونخمو في الحومه هذه، نشوفوا كاش ما نديرو ونصيبوه لك. إن شاء الله. والله غير نصيبوه يا بابا، ما يا تقلقش كاع. تصيبوه، على بالي كيف ما نصيبوش. صح يا بابا، قولي الحق. واش؟ لو كان نصيبوه محسوب، تعطيني حقي؟ كيف ما نعطيكش حقك؟ ايه، واش نعطيكم تعطيني؟ المضربه، المضربه كون مدها لبنتي انت وعمر. هذيك اللي فيها ذهب؟ هذيك اللي فيها كلش، مليانة من الداخل. اه بابا، في هذه فرحتني، والله غير شفتي؟ فرحتني. خلاص ما خلاص. تفتحوهاش برك حتى نقول لكم. لا لا، ما نفتحهاش، ولا غير دوك روح نقولها لعمر، يعيشك فرحي يا بابا. فرحي. ربي يطول في عمرك. قول له راه بوي راه يعطيك مضربه تاع ذهب. خلاص، دوك نقول له يا باش بابا. يبدل ذيك المضربه ويذهب. ما تقلقش روحك يا بابا، خلاص بقى على خير. هيا نولي ونقول لك بابا. طماعين، طماعه، ذهب تجري، شوف سمعت تجري، شوف العربية خوتي، شوف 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 شوف. ça va شوية شيخ؟ يا وين ça va وليدي لطفي، ما كان لا ça va لا والو، مصونا فهمنا ضربونا ولا تبهديل عمرها صرات لي، ندخل نلقى داري وكل مسروقه. يا ودي غاضتني، لا الصالون لا الكوزينه، لا ما داو التلفزيون ما داو والو، ندقوا لي في السرير وال matelas. يعني خلاص انا كي شغل دوك راني ما عندي لا سرير لا matelas، راني ادوني لدار العجزه، ادوني لدار العجزة ولا نبيع قش كل نقعدوا ندوروا كي المحابسيه. انا بعت الشر شيخ، ندير دار العجزة ولا ماشي؟ يا وداو لي قشي. انا والله غير مقبل ماشي ما امنتكش، لكن ديت l'affaire ديتها هكذا بسهوله. انا قلت ايه. Finalement الشيخ ذهوبات والفراش هكذاك ما ايه وليدي، انت ما صفتك يا ما الفراش الكل مليان بالذهب. بصح كيف عمري ما فقت له انا الشيخ؟ انا كنت صغير، شفيت اللي كنت صغير. وقتاش بديت نشفي على صلاحي؟ وقتاش؟ لا، قداه في عمرك تظن؟ يعني 42 داخل، واش انت نسيت؟ 40 ونص، 41 باش بديت parce que كنت شوية ناقص بكري. لا لا، انا كي كنت صغير نشفى شيخ، نشفى نهار كنت في السرير هذاك، كنت تهزني وتلعب بيا هكذا ونصوت في الفراش، بصح ما حسيتش، ما فقتش باللي ايه، وكنت في هذاك الوقت صغير تتحس بالذهب والله. ما حسيتش بصح. انت على حساب ظني كون ذاك الوقت شفيت كنت صغير في عمرك واحد 7 شهور ولا 9 عام كنت تدي سرير. Même صغير وتسرقوا parce que فيك تبانديت بزاف. انا شيخ علاه انا بصح انا حاجة اللي حيرتني، انا شفيت السرير كيفاش كان، بصح هذوك الرجلين les pieds تاعو يا كحوله، ماشي صفوره جاو داب ولا كحله. ايه، وانا نخليهم كحوله وداوهم انا بالذمه سابقهم زعما باه نتلفوا الجرة. هكذا. بصح كلش ملغم تاع جدود جدودك هذاك. والله. اللويش تاع بكري الصافي هذاك وذوك الحدايد راهم كل مليانين لداخل، كاين ذهب ورولوات تاع الصوارد مخبيهم من بكري، والله كاين صوارد même قدم. وانا كنت نحب الجهة العالية هذاك، الجهة المخده. هذيك هي اللي مخربطه بزاف. والله والله. والله غير هذيك اللي ملغمه. يا اخي كنت نرقد لتما انا شيخ. يا كنت تحس. ايه، انا إن قلت شاء الله، زعما إن شاء الله. بعيد الشر الشيخ، بعيد الشر، بعيد الشر، يعني بعيد الشر كش ما يصرى وين تعرف انت. انا قلت لهم ناخذ الجهة الفوقانيه هذيك. هذه كي يرجعوا السرير نمد لك الورث. نمد لك الورث. اقسم بالله. لازم نلقاوها وليدي. نلقاوها الشيخ. خدموا مخكم. والله العظيم غير نجيبها. ورثكم راح. والله غير نجيبوها الشيخ. ونعطيك هذيك الجهة الفوقانيه. الفوقانية. نعطيها لك. يا شيخ عايشك عايشك. والله وأنا غير شوف- بحدايدها بذهبها بدنيا. قبل ما يجي، يعني قبل ما يجي السرير هذاك الشيخ، parce que انا شحال عندي ما تكيتش معاك وشحال عندي ما قعدتش معاك الشيخ، قبل ما يجي برك قلت له انت هذا على يا بال وانا مانيش ذهب، انا مش ذهب، الذهب راه ولهيه. نوض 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 برك، نوض امشي، نوض نوض برك مستتع، كي تجي لاني نجيبك، نوض. صح ماشي. إي نوض يا وليدي، روح. صح، الله يسلمك. نجيبه لك ان شاء الله. ان شاء الله تلقاه وليدي، ان شاء الله. الله. عارف باللي تلقاه. ان شاء الله. شاطر. بابا، ان شاء الله، إن شاء الله. شاطر يا واحد الطماع، الجهة الفوقانيه مدلك المدريه فوق ظهرك خبطك بها. تعرف كون يجيب هذاك السرير ونعلقك فيه، اقسم بالله غير نربطك فيه. بوي، ها بوي. هاي جات هذه ثاني. واش بيك بوي؟ راك مليح شويه؟ يعني مليح، وانت؟ الحمد لله. مانيش مليحة بوي، مانيش مليحه. كيفاش بوي وخدونا وتقول لي راني يا مليحه؟ اخي سرقوا لي سريري مش سريرك. اي بصح بوي، انا ما عجبتنيش حالتك. واش يحوسوا عليه؟ انا نحوسو سعيد، والله يا بوي من السجره ما حبطش، عينيه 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 ولا infrarouge يا بوي. ها بوي، يا بوي، على بالك انا حابة نبكي يا بوي، سرير عندنا. عندنا سرير ومعمر. باه معمر. معمر بالذهب وبال شفتي يا بنتي كيف ضربونا؟ بصح هذا اللي سرقوا والله غير غيبها البليس ابوي. يومي المشكلة c'est que واحد ما يعرف هذاك السر غير انا، يعني كون مانيش مهبول شو نقول انا سرقت روحي. بالك في الليل كنت تهضر وحدك وهو سمعك. Non، ما نهضرش وحدي انا، شكون اللي يسمعني؟ هذا يسمعني السرير. ما نهضرش وحدي بتينا، نهضر والو انا عندي. ضربونا داونا الذهب، هذاك هو ورثكم راح. ما يروحش ابوي. ما يروحش ابوي، لازم نجيبوه. نجيبوه. شوفي نجيبوه طاري أبوي. انت وراجلك او داير كي كولومبو راه يحوس، ان شاء الله يدير l'enquête تاعو نلقاوه هكذا باش كل واحد يدي حقه. ابوي واش تعطينا؟ شحال تعطينا كيفاش؟ هذوك راه كل واحد عطالو شتي بتي ال ressort ات، هذوك ال ressort ات تاعو انت تقولي راهم ressort ات normal. شتي ال ressort الكبير هذاك؟ والله غير كل ذهب. روحي بدي كي تلقاي الحساب روحي نعطيهم لك. اضربي جدول الضرب، جدول الضرب 32 في 12، يعني 32 في 10 تساوي 220. لا 22. و22. إيه، روحي زيدوا لها. كملي بنتي كملي، ولا تحبي نزيدوا شوف يا بي. خلينا نديروهم 230 في 19. خلاص ابوي، شوف انا نقول لك حاجة، والله يا بوي والله يا اللي داهم غير نجيبوه يا بوي. صحيح. وما تخافش، ما تمرضش روحك برك. ما نمرضش. بالك برك انت عندك la tension بوي، ربي يخليك ان شاء الله بوي. 32 في 19. في 19. ما تدورش في حالك ابوي، صح ابوي. 32 32 في في 19. التليفون نديرو 32 في 32. طماعه. 32 في 19 يعني تحسب درك في ال ressort. 32 gendarmerie و32 بوليسي و32 حماية المدنية يرفدوك هكذا تسقم الحالة. بسم الله الرحمن الرحيم. الطمع واش يدير اسيدي. يا شيخ انا على بالك حياتي كاع. واش الزومبي واش؟ حياتي كاع وانا اجري هذه من راحت لي ما راحت ليش مسح jamais تروح لي. واش هي؟ l'affaire هذه يا شيخ راهي كبيرة يا شيخ. ايه. السرير هذا كيفاه؟ الدواء. الدواء وحنا هنا. انا هذه ما تروحش. هذا وين فقت؟ قبيل كنت معاك تقول لي connecté مع الكمبوج و connecté مع l'Afrique، ودرك وليت تقول لي هاو هذا وين فقت باللي السرير عنده قيمة. mais c'est pas normal يا شيخ. انا هذه اللي تلفت لي لازم نلقاوه ونلقاه. لا تقول لي هكا وروح قول لي. صح انا والله غير راح نهبل يا شيخ. هذيك والله غير البارح غير قريب عطيتها قريب خبطتها كاع نولي ما نشوفش كاع. عفسانا والله غير عفسانا. ايه واش دير؟ ضربه نضربنا كاع انا والله غير ما خلاص. ايوا الشيخ ولو كان نلقاوها كيفاش هذا كاع ذهب ياكل ذهب ودراهم ونقول لك عجب لي. voilà عبسوها لنا ولو كان نلقاها انا نلقاه الشيخ ان شاء الله. انا صحابي هادوك تاع الكومبوج يجيبوه. وكيفاش تعطينا؟ تراك اليوم نهار كم تمريك لي كره ارضية ما فهمت، رايح للكمبوج جاي للطاليان. واش بيك ابني؟ يلقى سرير برك، سرير راهو هنا يا ماهوش خرج، راهو سرير national ماهوش international، راهو هنا سرير. روح حوس كيما الناس القى السرير هذا ومن بعد نحكوا. راك داخل عليا من قبيلة تهب هب هب. يا اخي غير حنا هبل الشيخ. انا يروح منا من الدار، حنا وين كنا راقدين نايضين. هذا السؤال، هذا السؤال كيف يدخلوا لداركم يدوا لكم سرير؟ قبيلات كنتوا حاسبينه عادي سرير normal يدوه معليش، بصح كي ولا فيه الذهب ومنا ما يدوش. ما روحوا جيبوا رزقكم. شيخ انا نلقاه ان شاء الله. انا شوف قادر مانيش عارف، انا دوك تنوض تروح تلقى نلقاوه. تلقاه. الشيخ كاش ما تعطينا حاجة. كي دوك جاو قول اختك قبيل دات المضربه، الاخر قال لك ندي الجهة الفوقانيه والجهة التحتانيه راهي باقية، ومن نكارديها نروح ليا انا سيدي. ما خلاص داو كلش. بقات المخدره، المخدة راهي فيها ثاني راهي ماشي. وكاين هذوك الحجرات اللي يجوا من تحت هذوك بصح ما باش تذهب، هذوك نحاس سفيان. parce que انت ماكش شاطر هذاك الكمبوج. تما اللي يجي الاخر ينوض حوس برك، حوس انت عليك اللعنة، نوض يا اخي انت سراق مولفت. شيخ نجيبو بصح les parts تاعهم كاع نديهم. روح برك روح. ايه طماع والله يا صاحبي سبحان الله مغير الاحوال. درك ولا السرير هذا داروا له l'importance، ولاو يحوسوا عليه، ولاو فاهمين ومارقين هو سرير هكذا. بصح راكم تدوا الذهب. كي نلقى السرير ومن بعد نحكي لكم. اسمع الحالة مش مليحة. خير ان شاء الله. خير. القش هذاك اللي عطيتوك تروح تليمو وكل وتجيبو. عمر طار الحمام. نهضر معاه يطير الحمام ولا يطير الزرزور. راني نقول لك باللي القش هذاك ظهر تاع انسان كبير واصل، راه داير العسه partout تحوس باصيو. يا عمر انا بعت كلش يا عمر، ما يبقى والو عندي يا عمر. والسرير سرير بعتو ثانيا. حطيتو عليا عجوز يا عمر، انا نبيع ما نخليش. يا وتروح تدبر راسك تدخل تحت الارض تجيبو تعوز باصي تاون. يا عمر راني معرب منه وطار الحمام. مش شحال معرب انتو شحال؟ مليون يا عمر مليون. تحوس باصينا انت على جال مليون ولا؟ شوف هاو مليون تروح تديه للعجوزه هذيك وتجيب لي canapé. هاني نتصل بك. يا خا اتصل بيا الدنيا معسوسه، انا نجي ليك. اجري روح ما تدورش وراك اجري. صار انت راك ديريني مشاكل. جماعة اللي ما نقولنا خانع خانع قال لك خانع اودي كاع ديري كيما تاع العام اللي فات ويكسينيس. امشي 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 امشي. صحيح يا عمر صحيح. اجري اجري اجري. سراق. c'est pas la peine ديرني الهروب بارد درت لك سيسي تجي لهنا خلي درت له كاع هنا درت له filmé ما دوين يا رب هذا اللي دار لك ال canapé نتاعك. زين كاين انت السعيد. خلي مادام كيما درت لك زعما la surprise قبضت لك هذا اللي ديرني سراق. واش تقول لك تبدلني مع عمر هو يروح تعطيني الدار نتاعو. نبدلك ونعطيك الدار تاعو والله ما يقعد فيها. تبعني تبعني. c'est pas la peine تولي باتني برا. وديما ديما les problèmes كل يوم تسمع الكلام ما بين الجيران.